All I ever need. Unbagging now, but it could be unboxing. So we got this first, and then we get this. So my dad insists to open it for me. Let's see. And here we go. Yeah, that's the Note Ultra 20, as you can see here. Yeah. It says, you know, phone phone package N986 white. That's the Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G, and do not accept is I let's open it. شباب هذا Note Ultra، Note 20 Ultra 5G، عشان يصير فيديوهات ان شاء الله احلى واحسن. بيجي طبعا هذا الجهاز مع قلم. نشوف. هاي معاي هون unboxing it. Okay، هون في هذا الموديل SMN 986 BDS. طبعا التليفون اللي عم بصور هو ال Pro Max اللي حكيت عنه، عملنا هوش unboxing، بس هو تصوير اسمه ال Pro Max 12، كان لازم اعمل له unboxing وتشوفوا الفرق. هذا مثلا هذا الجهاز القديم ال J7، جهاز رائع كان. طبعا في اشي هون لقيته بقلب ال I got something here inside, I don't know where is it, let me see it. Yeah, it's like maybe the information, little book maybe, I don't know. يمكن هذا كتيب صغير تبع التعليمات. طبعا طبعا أنا باللغة العبرية لأنه لغة المحتل طبعا. طيب على ما أعتقد ما شفتش. بعدين كمان فيها إرشادات يعني معينة أو ورقة إرشادات أكثر، نشوفها بعدين هاي. بس حلو الفكرة حلوة. هاي هات نشوف. هنا عندنا Note Ultra 20 J7، يعطيك العافية. 1 2 3. طبعا في هنا بقدر من هون بدل ما اقلبه واساوي هيك، من هون بفتحه هيك. جميل جدا. طبعا انا طلبته باللون الابيض، هذا هو ال Note 20 Ultra. Here we go. عن جد اشي بجنن، عن جد رائع. يعني انا اختياري للون كان بمحله، اشي بجنن. الكاميرا design رائع، اكثر من رائع على فكرة. اللون عجب عن جد يعني. طبعا هاي كلها اوراق ال warranty، هاي هي ال warranty، هاي الضمان، هذا كرت الضمان. إيه. طبعا بيجي مع بيجي مع المدعم هون او ال charger الشاحن. إيه. كمان كابل USB بفكر، يمكن هذا ال C type، ايوه USB C type. و هاي ال earbuds، هاي سماعة الأذن. هذا هو كان. شكرا على المشاهدة، جميل جدا. ها هاي let's go. Note 20 Ultra 5G. Let's open it. Hold on. 1 2 3 4. طبعا بعدني مش هالقد ماخد عليه.